السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سارة. لو أول مرة تشوفوني أتمنى أنكم تدعموني وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد أنا بنزله إن شاء الله. وزي ما اتعودنا قبل ما نبدأ كلامنا بنصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. أنا طبعا يا جماعة دلوقتي المفروض أن أنا أنشر الجزء الثاني من الفصل الثاني من قصتي، بس بصراحة أنا جايبه لكم وصفة جميلة جدا جدا جدا، بصراحة مش هتصدقوها من كتر ما هي جميلة. أنا عارفة أن أنا قلت أن القناة بتاعتي هتكون بخصوص الحكاوي والوصفات اللي هي بتاعه الحلويات وكده، بس طبعا اي معلومة مفيدة هعرفها بخصوص الطيور، الاطفال، العلاقة الزوجية، الحياة، اي حاجة مفيدة اكيد، اي معلومة مفيدة او وصفة مفيدة هنشرها في قناتي بدون اي تردد ان شاء الله، وربنا يجعله في ميزان حسناتنا جميعا. بصوا بقى يا جماعة عشان ما اطولش عليكم، انتوا طبعا شايفين صورة الدواء اللي قدامكم ده اللي اسمه ألفت. الدواء ده طبعا مكتوب عليه طبعا قدامكم ان هو خاص بوزارة الصحة، لان هو جاي من المستشفى مش من الصيدلية، بس طبعا في منه في الصيدلية مفيش اي مشكلة طبعا. انا يا جماعة عندي ولدين، الاتنين عندهم حساسية صدر وانف واذن، ربنا يشفيهم ويشفينا ويشفي مرضى المسلمين اجمعين. الموضوع باختصار يا جماعه عشان ما اطولش عليكم، ان انا ابني تعب طبعا. انا والله العظيم لو حلفت لكم ان انا جربت كل العلاجات اللي في الصيدليه اللي بخصوص الحساسيه والكحه والكلام ده مش هتصدقوني. انا اقسم بالله كمان مره جبت علاجات رهيبه، العيال دي بتاخد علاج بطريقه صعبه، وطبعا الكحه بتفضل لحد ما تاخد مدتها وتروح. فانا يعني الدواء ده كان جاي لي من مستشفى الصدر وكده، كان عندي كام ازازه بصراحه، بس انا كنت شاغله دماغي بيهم، وكنت بديلهم الدواء بتاع الحساسيه والكحه اللي انا متعوده عليه واللي انا جايباه من الصيدليه وكده. ابني قعد يوم واتنين وتلاته تعبان والعلاج ما بيعملش معاه اي نتيجه. اجى في يوم الموضوع زاد عن حده جدا، وجا بالليل مش عارف ينام يا حبيبي من كتر البلغم والكحه اللي عنده. فقلت اما اقوم اعمل له يعني ايه كوبايه ميه دافيه كده، سخنتها على البوتاجاز وحطيت فيها معلقتين 3 عسل ابيض نحل وعصرت فيهم ليمون. انا ولادي ما بيحبوش الكلام ده نهائي، بس فضلت اغصب عليه واديله بالسرنده، والحمد لله قدرت اسقيله نص الكوبايه بالعافيه. بعدها ايه، قلت اما اديله من الدواء اللي جاي لي ده، انا يعني ممكن ان هو يجيب نتيجه او يرتاح شويه حتى وينام لما للصبح. انا اديت له طبعا الميه الدافيه من هنا، واديت له 5 سنتي الدواء اللي هو الألف ده من هنا. اقسم بالله يا جماعه ان العلاج ده يعني العلاج ده بعد ما بيتاخد بعد الميه الدافيه على طول كانه سحر. اقسم بالله ابني خده من هنا ونام مرتاح طول الليل، مأح يمكن مره او اتنين بعد ما كان مش عارف ينام من كتر الكحه والبلغم. انا بصراحه الموضوع فضلت فاكراه وعلق معايا، لان انا بقول لكم جربت كتير جدا وعملت كتير جدا، ما فيش حاجه بتهدي كده. انما الموضوع والله يا جماعه كانه سحر، كانه خد سحر. طبعا الشفاء كله بايدين ربنا، ربنا يشفيهم ويشفي مرضى المسلمين اجمعين. بس بصراحه الموضوع عجبني جدا من كتر ما الولد هدي ونام وارتاح ومقحش غير حاجات بسيطه. وتاني يوم فضل بقى كحته هديت بعد ما كان تعبان بطريقه صعبه، وكانت كحته يصعب بجد، اللي بيسمعها كان بيصعب عليه صدره والتعب اللي هو فيه. جيت بقى بعدها يعني بقى الكلام ده من حوالي اسبوع، ابني التاني الكبير امبارح جه تعب نفس الموضوع، هو اكبر من اخوه ب2 سنين، برضه نام، والولد لقيته مش عارف ينام من شدة البلغم والكحة. اديت له العلاج بتاعه كنت بديهوله بقالي 3-4 ايام، وكانت الكحة هادية بس زادت عليه فجأة بالليل. حاولت برضه ان انا اديله العلاج واديته له كده، قام مرجع ومش عارف يا حبيبي ينام من كتر البلغم والحاجات دي. قمت انا افتكرت الحاجات اللي عملتها لاخوه، قلت مش خسرانه حاجه اما اقوم اجرب واعمل، يمكن ربنا يشفيه ويهدى كده وينام زي ما اخوه يهدى ونام. قمت عملت ميه دافيه بليمون وكده، بس للاسف ابني ده ما شربش منها نهائي، يعني ما خدش غير سرنده بالعافيه، لانه ما بيحبش الكلام ده خالص. اديت له السرنده دي، وبرده بعدها جبت الدواء، بس طبعا ضعفت الكميه شويه لانه اكبر من اخوه، يعني اديت له 7 سنتي علاج. برضو اقسم بالله يا جماعه الولد كانه خد سحر، الولد نام وارتاح، يعني ما احش غير يمكن انا فضلت قاعده جنبه اشوف هيعمل ايه، ما احش غير يمكن 2-3 طول الليل. وصحي الصبح برضو بيكح، بس الكحه هاديه والبلغم هادي جدا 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 عن الاول. انا بصراحه يعني قعدت اقول الحمد لله يا رب، بس بصراحه ذهلت، يعني الدواء ده يعني مع الميه الدافيه انا برضو اديته قبل كده لوحده وما عملش حاجه، يعني زي الدواء اللي كانوا بياخدوه عادي. انما يعني انا بقول دي ممكن وصفه ولا يمكن حاجه مش عارفه بصراحه، بس انا لما جربتها مع اولادي الاتنين اقسم بالله يا جماعه جابت مفعول كانه سحر. عشان كده انا قلت لازم الصبح قبل ما اعمل اي حاجه لازم انزل لكم الوصفه دي على القناه، ولازم كلكم تجربوها، حتى لو حد كبير اكيد طبعا بياخد الجرعه وبس بيزود. طبعا كلنا عارفين اهميه الليمون والميه الدافيه والعسل، دول حاجات كويسه جدا وبتهدي الصدر. بس انا مش عارفه بصراحه، انا قلت احكي لكم تجربتي الشخصيه اللي جربتها، يعني كلكم
كلكم ممكن تجربوا الوصفه دي. لو ابنك تعب، انت تعبتي، جربيها وان شاء الله هتدعي لي عليها. يعني انا طبعا ما جربتهاش لنفسي، بس جربتها لاولادي، اقسم بالله العلي العظيم زي ما بقول لكم كل كلمه قلتها لكم ده اللي حصل معايا بالظبط. انا طبعا كلكم المفروض ان انتوا تجربوا الوصفه دي، وطبعا ردوا عليا وقولوا لي عملت معاكم ايه، واتمنى طبعا انها تريحكم زي ما ريحتني في اولادي، وربنا يشفيهم ويشفي مرضى المسلمين اجمعين. وطبعا انا ان شاء الله انتظروني بالليل، وانا هنزل الجزء الثاني من قصتي باذن الله. الفصل الثاني هينزل بالليل باذن الله. بس طبعا اللي لسه مشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد انا هنزله ان شاء الله. مع